بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مع درس جديد، درس مهم جدا، وهو الدرس ديال لي ستاتيستيك بالنسبة للتلاميذ ديال ترون كومان سيونس بيوف. بطبيعة الحال لي ستاتيستيك هو واحد العلم اللي هو مستقل بذاته، تابع للرياضيات بطبيعة الحال، وهو شابيتر كبير وسط من الرياضيات وعلم من العلوم ديال الرياضيات. ونظرا للأهمية ديالو بطبيعة الحال كنشوفوه سواء كنشوفوه في الكوليج ولا في الليسي ولا حتى في السوبيريور ان شاء الله تعالى، على حسب التخصص ديال كل واحد فيكم مور الباك ان شاء الله. اذا بالنسبه للدرس ديال لي ستاتيستيك هذه السنه ترون كومان، غادي نقسموه على ثلاثه. غنشوفوا لا بروميير بارتي فيها لي ديفينيسيون اللي كان ديال لي تيرم اللي كنستعملوهم، الفوكابولير اللي كنخدموا به في ستاتيستيك. لا دوزيام بارتي غنشوفوا فيها لي بارامتر دو بوزيسيون، ولا troisième بارتي غادي نشوفوا فيها لي بارامتر دو ديسبيرسيون. هادو ثلاثه ديال الحوايج اللي غنشوفوهم ان شاء الله في هذا الدرس اليوم باذن الله. اذا بالنسبه لي ديفينيسيون اللي كنستعملوهم، اول تيرم كنستعملوه هو لا بوبولاسيون ستاتيستيك. بطبيعه الحال لا بوبولاسيون ستاتيستيك سي لونسومبل sur lequel on fait l'étude statistique. معناه هذيك لا بوبولاسيون ستاتيستيك هي هذاك سوا ليشونتيون او لا لونسومبل اللي كنخدموا عليه هاد ليتود ستاتيستيك. بطبيعه الحال بوبولاسيون ستاتيستيك ماشي بالضروره تكون اشخاص، وانما قد تكون اشياء او تكون مظاهر او تكون ظواهر مع دي فينومين، او لا تكون شي امور اللي كندرسوها عموما. لو تيرم الثاني اللي كتستعملوه هو لانديفيدو ستاتيستيك. بطبيعه الحال ان اليمون في لا بوبولاسيون كيتسمى لانديفيدو ستاتيستيك. لو troisième terme لو كاركتير. بطبيعه الحال لو كاركتير سي كنسميو لو كاركتير ستاتيستيك سي لو فينومين ou la propriété auquel on s'intéresse dans une population donnée. إذا لو كاركتير هو هذيك الظاهرة اللي كندرسوها في ليتود ستاتيستيك. إذا لو كاركتير هو واحد الميزة كتميز ان إليمون ولا ان انسومبل ياك اللي غندرسوها. إذا هذا هو الموضوع، سي لوبجي دو ليتود ستاتيستيك. ليفيكتيف هو العدد. بطبيعة الحال العدد كل كاركتير شحال ياك شحال ديال لي زانديفيدو اللي كاينين عندهم نفس الكاركتير في هاد ليتود ستاتيستيك. ليفيكتيف توتال سي مهم. هاد ليفيكتيف نعطيو شويه ديال سميتو. اذا لو كاركتير كنستعملو اكس اي، ليفيكتيف كنستعملو غالبا ان اي، ليفيكتيف توتال هو ان. هاد ليفيكتيف توتال سي لونسومبل دو لا بوبولاسيون ستاتيستيك. شحال من واحد في المجموع درنا عليه هذه الدراسه الاحصائيه. لا فريكونس كنستعملوا لها اف اي، فريكونس اف. ولا فريكونس كيفاش كنحسبوها؟ اف اي ايغالا ان اي سور غران ان. هذا هو الفورمول اللي كنخدموا. بطبيعه الحال ملي غنديروا لي زابليكاسيون غنخدموا على هذا الشيء كامل. بقى لنا لو بورسونتاج كنرمزوا ليه بي اي. لو بورسونتاج الحساب ديالو كنديرو اف اي فوا 100. اذا هادو هما الفوكابولير اللي كنستعملوه. بوبولاسيون ستاتيستيك هو هذاك لونسومبل ياك ولا لي شونتيون اللي غنخدموا عليه. بطبيعه الحال ملي كنديروا واحد السونداج ولا كنديروا واحد ليتود ستاتيستيك ولا كنديروا كنخدموا على واحد العينه معينه، سواء كيكون ايشونتيون ولا ان انسومبل. لانديفيدو هو كل عنصر من هذيك لا بوبولاسيون ستاتيستيك. معناه الا قلنا هذه هي لا بوبولاسيون ستاتيستيك اللي درنا عليها ليتود، هذا ا بي سي دي او اف جي الى اف جي ياك. الى خدمنا لانديفيدو راه هو اون بارتي ان اليمون من هذاك من لونسومبل ديال لا بوبولاسيون ستاتيستيك. لو كاركتير
نورمالمون هذيك الدراسه الاحصائيه اللي كنديرها، هذيك ليتود ستاتستيك، شنو هو لوبجي اللي حنا كنخدموا عليه، شنو هي لا بروبريتي اللي حنا كنخدموا عليها. ليفيكتيف هو كل هادو كاملين اللي كنسميوهم بوبولاسيون ستاتستيك، ممكن اننا نصنفوهم على حساب هذاك الكاركتير. معناه كل صنف شحال من واحد، واش واحد جوج 5 10 انسي دو سويت. ليفيكتيف توتال هو لو نومبر توتال ديال لي زيليمون اللي كاينين في هذه البوبولاسيون ستاتستيك. فريكونس شحال كيمثلوا من لونسومبل، اذا اف كنستعملوا ان اي على ان، معناها ليفيكتيف سور ليفيكتيف توتال. اي لو بورسونتاج هو الفريكونس فوا الصوم، بطبيعه الحال كنديروا بورسون. اذا هذا بالنسبه لا بروميير بارتي. بالنسبه لا دوزيام بارتي اللي هي بارامتر دو بوزيسيون، بطبيعه الحال قلنا كاين بارامتر دو بوزيسيون هي لا دوزيام بارتي. لا تروازيام بارتي هي لي بارامتر دو ديسبيرسيون. بطبيعه الحال لا بروميير بارتي اللي كنا شفنا هذا سي ان رابيل، شي حوايج اللي ديجا شفناهم في الكوليج، سواء في البروميير كوليج، دوزيام كوليج او تروازيام كوليج. وغتلاحظوا ان كاين شي دروس اللي ملازمه لكم في جميع السنوات. لي ستاتستيك شفتوه في السنه الاولى اعدادي، الثانيه اعدادي، الثالثه اعدادي، وغتشوفوه بطبيعه الحال حنا كنشوفوه دابا في الترون كومان. بالتالي هو واحد الدرس ملازم لكم لاهميته بطبيعه الحال. وبغيت نذكر ان في لي ستاتستيك فيه واحد ثلاثه الامور اساسيه. المرحله الاولى في لي ستاتستيك هي لا كوليكت دي دوني، تجميع ديال المعطيات. لا دوزيام هي لا كلاسيفيكاسيون دي دوني. لا دوزيام بارتي ولا دوزيام ايتاب هي لا كلاسيفيكاسيون دي دوني بطبيعه الحال سور ان تابلو مثلا هكذا، او مثلا في دياغرام ولا هذا. تروازيام ايتاب، لا تروازيام بارتي اللي كنخدموا فيها في لي ستاتستيك هي لاناليز دي دوني، يعني كنديروا التحليل وفي الاخر كنخرجوا لانتربريتاسيون بطبيعه الحال ديال هذوك لي ريزولطا اللي كيخرجوا لنا. اذا راه لي ستاتستيك بطبيعه الحال مهمه جدا، كنخدموا بها في الانفورماتيك، كنخدموا فيها في لا ديموغرافي، كنخدموا فيها بزاف ديال المجالات. لي ستاتستيك مهمين بزاف. اذا بالنسبه لا دوزيام بارتي بارامتر دو بوزيسيون، عندنا 3 بارامتر اللي غنشوفوهم في هذا الدرس: لو مود، لا موين، لا ميديان. هادو الثلاثه بهم راكم شفتوهم السنه الماضيه. لو مود هو اللي سميتوه بالعربيه المنوال العام اللي فات. لا موين العام اللي فات كنت تكلمتوا على المعدل الحسابي، لا موين اريثميتيك. ولا لا ميديان اللي هو بالعربيه كنا تكلمنا على المنوال. لا ميديان بقيت عاقل على السميه ديالو بالعربيه. مهم شفتوا العام اللي فات لا ميديان اللي غنتكلموا عليه غادي تفكروا انكم درتوه العام اللي فات. اذا بالنسبه لو مود لا ديفينيسيون ديالو هو c'est le mode d'une série statistique est une valeur de la série ayant le plus grand effectif. إذا ملي كتكون عندي une série statistique l'élément ياك من هذا l'individu اللي عنده او لا بلوتو le caractère اللي عنده l'effectif الكبير كنسميوه لو مود، يعني اللي موجود بزاف في هذيك لا سيري ستاتستيك. لا موين arithmétique, la moyenne d'une série statistique est le nombre réel qui s'écrit sous forme de soit كنكتبوه m moyenne او لا كنكتبوه x بار بحال égal كنديروا sigma de NIXI sur grand N. هذا هو الفورمول اللي غنخدموا به pour calculer la moyenne d'une série statistique. هما غالبا بالنسبه لكم نتوما بداو تستعملوا x بار. هاد x بار كتعني la moyenne arithmétique, donc x bar égale sigma NIXI sur N grand N. بطبيعه الحال NI هو l'effectif, XI هو الكاركتير، و grand N هو l'effectif total. لا ميديان، هاد
هاد لا ميديان هادي هي ليليمون ياك كي هاد ليليمون كي بارتاج لا سيري ستاتستيك اون دو. معناه كنقولوا لا ميديان ديال سيري ستاتستيك تو نومبر ام. لو مود هذا لا ميديان كدا كاين اللي كيرمز لهادي ام او ولو مود كيعطيه ام. كاين اللي لو مود كيعطيه ام مينيسكول ولا ميديان كيعطيها ام ماجيسكول ياك. حنا نتفقوا على ان هذا نسميوه ام وهذا ميديان غنسميوه ام او. اذا كنرمزوا ليه ب ام او وكنقولوا انه تو نومبر divise la population statistique en deux. Il partage la population statistique en deux. كنقولوا au moins 50% des individus statistiques ont une valeur inférieure ou égale à ME, il y a la médiane. Ou là كنقولوا 50% des individus statistiques ont une valeur supérieure ou égale à ME. إذا هذا بالنسبة لو مود la moyenne, la médiane. وغنديروا un exemple. Bien. Pour cet exemple, نسميوه exemple numéro 1. طبيعة الحال هذا l'exemple هذا غنديروا فيه حتى لا ريفيزيون ديال لا بروميير بارتي اللي كنا شفنا فيها الفوكابيولري اللي كنستعملوه. هنا عندنا ان طابلو ستاتيستيك. بطبيعة الحال هاد ليتود ستاتيستيك دارت على اون كلاس ديال ترون كومان. لو نومبر ديليف هو 25 élèves. وخدينا مثلا لي نوت ديال devoir surveiller numéro 1. اذا 25 élèves جابوا نقط. حنا دابا غير كنتخيلوا ان لا نوت سور 20 التلاميذ اللي جابوا 5 sur 20 هما 2 élèves. التلاميذ اللي جابوا 9 sur 20 5 élèves. التلاميذ اللي جابوا 12 sur 20 هما 10. التلاميذ اللي جابوا 15 sur 20 7 élèves. والتلاميذ اللي جابوا 20 sur 20 تلميذ واحد او تلميذه وحده هي اللي جابت 20 sur 20. دونك بالنسبه لنا حنايا هاد لا بروميير بارتي لا نوت طبيعه الحال كنرمزوا ليها باكس اي. وكنا تكلمنا على اكس اي هو ملي كنتكلموا على الكاركتير. اذا حنا بالنسبه لنا هنا اكس اي هو الكاركتير ديال هاد ليتود ستاتيستيك. طبيعه الحال الا كنا غادي نديروا المراجعه لا بوبولاسيون ستاتيستيك هما لي 25 élèves de la classe tronc commun sciences. طبيعه الحال لا كلاس كلها فيها 25. اذا ماشي خدينا ايشونتيون، خدينا لا بوبولاسيون كامله اللي هي لا كلاس كلها اللي هي ترون كومان. طبيعه الحال ما خديناش المؤسسه كامله كاع المستويات وانما خدينا ترون كومان فقط. اذا لا بوبولاسيون ستاتيستيك هما لي زيليف دو ترون كومان سيونس. لانديفيدو هو شاك élève من هاد لا كلاس. لو كريتير اللي خدمنا به هو لا نوت ديالو في devoir surveiller numéro 1 في لي مات. ليفيكتيف هو لو نومبر ديليف. اذا ليفيكتيف هو 2 5 10 7 1. ندوزو دابايا كيفاش نديرو نعمرو هاد الطابلو. بطبيعه الحال شي راه شفتو العام اللي فات ليفيكتيف كومولي. ملي كنبغيو نعمرو ليفيكتيف كومولي هاد سميتو الاول كنكتبو كيما هو. ليفيكتيف الاول كنزلوه في ليفيكتيف كومولي كنحطوه كنديرو هذا بلس هذا وكنحطوه هنايا 2 بلس 5 صافي 7. 7 plus 10 ça fait 17. 17 plus 7 ça fait 24. Et 24 plus 1 égale à 25. وهاد 25 هادي هو le nombre total ولا l'effectif total. Le nombre total des élèves ديال ترون كومان سيونس. إذا هاد 25 هو اللي كنسميوه l'effectif total. ندوزو للفريكونس. الفريكونس إلا عقلتو ملي كنا درنا لي ديفينيسيون قبيله الفريكونس كنرمزو لها باف اي اللي هي الفريكونس اللي هي ان يو سور غران ان. ان اي بالنسبه لنا حنا هو ليفيكتيف ياك ديال هاد ليفيكتيف هذا 2. اذا بالنسبه لنا هنا غيكون 2 سور 25. 2 سور 25 دونك سور 100 هي 8. اذا هي 0,0 8. 5 sur 25 غناخدو هذا sur l'effectif total كنديرو l'effectif sur l'effectif total. هذا sur 25. 5 sur 25 هي 1 sur 5 هي 0,2.
10 sur 25 il y a 40 sur 100 il y a 0,4. 7 sur 25 il y a 28 sur 100 il y a 0,28. Et 1 sur 25 il y a 4 sur 100 il y a 0,04. Et comme ça كنكونوا حددنا لي فريكونس طبيعه الحال ديال لا سيري ستاتستيك. مزيان. من مور هذا غنشوفوا فريكونس كومولي طبيعه الحال فريكونس كومولي كرواسون. ليفيكتيف كومولي كنستعملوا ليفيكتيف كومولي كرواسون وكاين ليفيكتيف كومولي ديكرواسون. في دي سيري ستاتستيك كنديروا ليفيكتيف كومولي ديكرواسون. هنا خدمنا ليفيكتيف كومولي كرواسون. ها هو درنا هنايا فريكونس كومولي كرواسونت اف سي سي. نفس الطريقه ديما ليليمون الاول كنحطوه كما هو 0.08. ليليمون الثاني كنديروا هذا بلس هذا كنديروا هنايا دونك 0.28. الثالث هذه هي 0.68. هذا غيعطينا 0.96 وهذا بلس هذا غيعطينا 1. ديما ملي كنحسبوا الفريكونس كومولي كرواسونت ملي كنستعملوهم خصنا نعرفوا باش نعرف هذه القيم عندي صحاح. اخر قيمه خصها تخرج لي خصها تكون 1. بورسونتاج. لو بورسونتاج كنا شفنا قبيله بي اي ايكالا اف اي فوا 100. فين هي اف اي؟ هي هذه. اذا هذا السطر هذا كنضربو فوا 100. هذه فوا 100 تعطيني 8%. 2 هنايا فوا 100 هي 20%. هنايا 40%. هنا 28%. هنا 4%. طبيعة الحال خصني إلا جمعت هذا الشيء كامل خصني يعطيني 100%. هنا 28 68 96 100%. إذا راها صحيحة. مزيان. غنمشيو اللي مهم عندنا لو مود لا مويان اي لا ميديان. نشوفوا لو مود دو سيت سيري ستاتستيك. طبيعة الحال هذا درناه كوم تيتر ديكزومبل غير باش نفهموا هاد لي بارامتر دو بوزيسيون اللي عندنا. Le mode ديال هاد لا سيري ستاتستيك قلنا لو مود هو لو كريتير كي a le plus grand effectif. فين هو le plus grand effectif؟ هو 10. مزيان. اشنا هو لو كريتير ديالو هو 12. اذا لو مود دو سيت سيري ستاتستيك ايكال 12. لا مويان اش قلنا قبيله؟ لا مويان سيغما نرمزوا لها بعدا باكس بار هي سيغما اكس اي فوا ان اي سور غران ان. كيفاش كنديروا نحسبوها؟ كنضربوا لو كريتير فوا ليفيكتيف 5 فوا 2 كريتير effectif donc 9 fois 5 12 fois 10, 15 fois 7 et 20 fois 1 divisé par l'effectif total, les rois, 25. Égal. 5 fois 2, ça fait 10. 9 fois 5, 45. 12 fois 10, 120. 15 fois 7, il y a 105. Et 20 fois 1, ça fait 20 divisé par 25. مزيان. إذا غنجمعوا هذه غتعطيني 100 225 245 245 290 هي 300. إذا إيكالا 300 sur 25. 300 sur 25, donc fois 4, 200, il y a 12. Donc, la moyenne arithmétique de cette série statistique égale à 12. مزيان. لا ميديان. إذا بالنسبة للا ميديان نعاودو باش ما يكونش شي غلط هنايا. هذه 225 245 290 300 sur 25. 300 sur 25 هذه fois 4 هذه fois 4 1200 هي 12 هي هذيك. إذا لا ميديان
قبيله كنا كنتكلموا على لا ميديان وقلنا ان لا ميديان d'une série statistique هو tout nombre divise la série statistique en deux. كيفاش كنديروا لها؟ كنمشيو ليفيكتيف كومولي، كنمشيو ليفيكتيف توتال بلوتو في الاول 25. اذا كناخذوا l'effectif total n sur 2 اللي هو 25 sur 2 égale 12,5. هاد 12,5 كنمشيو كنقلبوا على l'effectif cumulé croissant supérieur ou égal à 12,5. مزيان هنايا عندي 2 inférieur 7 inférieur 17 supérieur ou égal à 12,5. اذا كنقلبوا على الكريتير qui correspond à 17 اللي هو 12. Donc la médiane de cette série statistique égale à 12. بطبيعة الحال هنايا في هاد لا série statistique اللي خدمنا عليها لقينا ان لو مود égale لا مويين اريثميتيك égale لا ميديان. ماشي بالضروره غادي يكونوا متساويين، ولكن العبره هنايا اننا دابا هنايا تلقى وازار انهم متساويين. العبره اننا شفنا لو طابلو ستاتيستيك كيفاش كنديروا نعمروه، وشفنا هاد لي بارامتر دو بوزيسيون كيفاش كنديروا نحسبوهم. اذا ندوزو لا troisième partie. La troisième partie, il y a les paramètres de dispersion. Les paramètres de dispersion, la dispersion بالعربية هي التشتت. Normalement, pour comparer deux séries statistiques, لأن في les statistiques طبيعة الحال ماشي بالضرورة كنديروا l'étude statistique على واحد البوبولاسيون وحده، وإنما بعض المرات كنحتاجو نديرو la comparaison entre deux études statistiques de populations différentes. On peut dire deux études statistiques, on peut dire la comparaison entre les deux. طبيعة الحال باش نخرجوا بواحد الريزولطا وحده هي اللي تكلمنا عليها قبيل ملي تكلمنا على المراحل وقلنا l'interprétation des résultats. Ce qui fait les paramètres de position اللي كنا شفنا le mode, la moyenne, la médiane راه ما كافيينش pour comparer اصلا ما كافيينش pour l'étude d'une série statistique كما انهم ما كافيينش pour comparer deux séries statistiques. Alors, donc, pour les paramètres de dispersion, غادي نشوفوا l'écart moyen, la variance et l'écart type. هادو ثلاثة ديال les paramètres de dispersion اللي مهمين جدا. les formules ديالهم بساط نردوا معاهم البال. l'écart moyen كنستعملوا ليه le terme E, écart, égal كنستعملوا sigma NI fois valeur absolue ديال XI moins X bar sur grand N. هذا هو الفورمول. إذا سيجما كتعني لا سوم ديال NI ليفيكتيف بارسيال طبيعة الحال طابلو ديال واحد لانديفيدو ديال واحد الكريتير بلوتو، وهنا كنديرو لا valeur absolue ديال لا ديفيرونس entre XI مزيان moins X bar I. عقلتو على X bar. X bar هو لا مويين اريثميتيك. مزيان لا فاريونس. لا فاريونس الفرق بيناتها ما بين ليكار مويان فاريونس طبيعة الحال كنرمزو ليها في نرمزو لها بحال هكا. إذا في إيكالا سيجما حتى هي كنديرو ان اي، هنا كنديرو اكس اي موان اكس بار او كاري ديفيزي بار دو، معناه هنا كنديرو لو كاري. إذا هنا ما غنحتاجوش نديرو لا فالور ابسولو. ليكار تيب كنرمزو ليه ليكار تيب كنرمزو ليه بفي. قبيله تكلمنا على الفاريونس وقلنا كنرمزو ليه بفي. ليكار تيب بطبيعه الحال كنرمزو ليه هكذا وكنديرو لا فالور كنديرو لا راسين كاري دو في. مزيان دونك هنايا شفنا ليكار مويان لا فاريونس ليكار تيب وغنديرو ان اكزومبل باش نفهموا هاد الثلاثه ديال لي بارامتر دو ديسبيرسيون كيفاش كنديرو الكالكول ديالهم. Donc, pour maîtriser le calcul des paramètres de dispersion, on a l'exemple numéro 2. Faites l'exemple numéro 2, on a une étude statistique. Et là, مثلا, on a un caractère qui est le nombre d'enfants
de chaque famille. خدينا واحد لا بوبولاسيون ستاتستيك اللي فيها 100 فامي، دخلنا لواحد الحي مثلا ولا دخلنا لواحد العماره وشفنا اون بوبولاسيون ستاتستيك اللي هي 100 فامي، 100 عائله، وبطبيعه الحال سولناهم على واحد الكاركتير واحد اللي هو لو نومبر دونفون دو شاك فامي. بطبيعه الحال لقينا دي فامي اللي عندهم 0 اونفون، ولقينا دي فامي عندهم ان اونفون 2 3 حتى 4 اونفون، وهذه هي لا ريبارتيسيون ديال لي ريزولطا اللي كنا لقينا بطبيعه الحال في هذا السونداج. مزيان، اذا غادي نعمروا هذا الطابلو باش ممكن نجاوبوا على سميتو. غتلاحظوا ان في هذا الطابلو كاين ليفيكتيف كومولي كرواسون، كاين اكس اي فوا ان اي، هذا غنحتاجوه بطبيعه الحال باش نحسبوا لا موين. اكس اي موان اكس بار عندنا هنايا باش نحسبوا ليكار موين، عندنا اكس اي موان اكس بار او كاري باش نحسبوا لا فاريونس، وعندنا ان اي فوا كدا باش ممكن بطبيعه الحال لا فاريونس، وليكار تيب بطبيعه الحال كنديروا لا غاسين كاري ديال لا فاريونس. الوغ نبداو بليفيكتيف كومولي كرواسون. عندنا هنايا 10 25، في الاخر هنا خص يكون عندنا ليفيكتيف توتال اللي هو 100 25 45. اذا هنايا ماشي كاين شي حاجه نقادوها 5 نو، هي هذيك 45 هي هذيك، دونك 85 100. كون خرجت لينا شي حاجه اخرى من غير 100 راه عندنا شي غلط هنا، لان كنقولوا عندنا ليفيكتيف توتال خصو يكون 100. نكملوا. اذا اكس اي فوا ان اي، اكس اي فوا ان اي 0 فوا 10 هي 0، 1 فوا 15 هي 15، 2 فوا 20 40، 3 فوا 40 120، 4 فوا 15 ça fait 60. اكس اي موان اكس بار، اكس بار خصنا نحسبوها. اش كنعرفوا على اكس بار؟ سيغما ان اي اكس اي ديفيزي بار غران ان. حنا هاد اكس اي فوا ان اي ديجا حسبناها ياك، هي هادي. اذا غنجمعوا على هاد الطوطال، معناها غنديروا 0 بلس 15 بلس 40 120 60 ديفيزي بار ليفيكتيف توتال اللي هو 100. انا تعمدت نعطيكم هاد ليكزومبل سامبل اللي فيه ليفيكتيف توتال 100 باش كيسهل الكالكول ديالنا، سينو راه نخدموا بالكالكولاتريس الا كان ليفيكتيف توتال شي حاجه اخرى ونحسبوا. اذا هذه هي عندنا 180 220 دونك 235 divisé par 100 اللي هي 2,35. اذا نعقلوا على هذا 2,35. اذا هنا شنو كنديروا اكس اي موان اكس بار. اكس اي شنو هي 0 0 موان 2,35 هي موان 2,35. 1 موان 2,35 هي موان 1,35. 2 moins 2,35 هي 0 moins 0 ياك moins 0,35. 3 moins 2,35 هي 0,65. 4 هي 1,65. إذا حنا حسبنا إكس إي موان إكس بار. هنا غنديرو إن إي فوا لا فالور أبسولو. إلا لاحظتو كاين دي فالور هنايا ملي كتكون إكس إي انفيريور على موين، بطبيعه الحال لا فالور غتخرج لنا نيجاتيف. سكي فيه هنايا حيت غنبغيو نحسبوا ليكار موين خصو يكون بوزيتيف، هنا كنديروا لا فالور ابسولو. اذا هاد لي فالور اللي هما نيجاتيف غنردوهم بوزيتيف. اذا غنضربوا هذه فوا ان اي اللي هو ليفيكتيف. اذا هذه فوا دي ستعطيني 23 دونك 23,5. هذه فوا 15 دونك صح نحسبوها. دونك باش نربحوا الوقت انا كملت الطابلو. حسبنا اكس اي فوا ان اي قبيله. ملي بغينا نحسبوا اكس اي موان اكس بار، بطبيعه الحال اكس بار كنا تكلمنا على اساس انها هي 2 اكس بار هي 2,35. اذا اكس اي موان اكس بار كنشدو اكس اي هذا موان اكس بار اللي هي لا موين ديال لا سيري ستاتيستيك. اذا 0 موان 2,35 هي موان 2,35. 1 moins 2,35 هي moins 1,35. باش قلت لكم قبيله ملي كيكون الكاركتير انفيريور على موين هنا وهنا غيكون دي فالور نيجاتيف، وملي كيكون سوبيريور كيكون دي فالور بوزيتيف.
مزيان. من بعد حسبنا ان اي فوا لا فالور ابسولو ديال اكس اي موان اكس بار، ها هي حسبناها. حسبنا اكس اي موان اكس بار او كاري حتى هي غنحتاجوها، وحسبنا ان اي فوا اكس اي موان اكس بار او كاري غنحتاجوها بطبيعه الحال في الكالكول ديال لا فاريونس. غنمشيو دابايا باش نديرو الكالكول ديال هاد لي بارامتر دو ديسبيرسيون. بطبيعه الحال هاد الطابلو بعض المرات راه ما كيطلبوش لينا اننا نعمروه، ولكن خصنا نعرفوا هاد لي زيليمون هادو اللي غنخدموا بهم هنايا باش ممكن نجاوبوا على هادي. اذا ليكار تيب قلنا كنرمزوا ليه ب او، وقلنا او ايكالا سيغما، قلنا ان اي لا فالور ديال اكس اي موان اكس بار ديفيزي بار ان. وهذا الطابلو غيسهل علينا دابا لان ان اي فوا لا فالور ابسولو ديال اكس اي موان اكس بار هي هادي. اذا كنتكلموا على هاد السطر، اذا غنجمعوا هادو غنديروا 23.5 بلس 20.25 plus 7 plus 26 plus 24 sur 75 divisé par l'effectif total بطبيعة الحال ديال لا سيري ديالنا اللي هي 100. alors E égale donc حسبنا l'écart moyen، حسبنا هاد التوتال عطانا 101.5 divisé par l'effectif total اللي هو 100 égale à 1,015. إذا l'écart moyen هو 1,015. هذا بالنسبة l'écart moyen. بالنسبة لا فاريونس الفورمول ديالها هي شنا قبيله لا فاريونس في égale sigma ni fois xi moins x bar au carré divisé par grand N. بطبيعة الحال هادي كنا حسبناها قبيله، هادي هو هاد لا لين الاخرى كاع. اذا في ايكالا غنحسبوا التوتال ديال هادي كامله ديفيزي بار 100، يعني نكتبوها هنايا عندنا 55.225 27 3375 2 45 16,9 40,8375. ملي حسبنا التوتال ديال هادي لقينا 142.75 ديفيزي بار ليفيكتيف توتال اللي هو 100، اذا غتعطينا 1,4275. الوغ لا فاريونس هي 1,4275. غيبقى لنا ليكار تيب. ليكار تيب قلنا ياك ليكار تيب قلنا هو لا راسين كاري ديال لا فاريونس. دونك لا راسين كاري ديال 1,4275 اللي هي 1,19 لا فالور